هذه الشيلة إهداء من عائلتك. ألف مبروك النقل وقت سعاد، جازان تفوح ورد وياسمين، من الحفر الباطن الشكر ما له عداد، راعي الفزعات نسل الطيبين، من الحفر الباطن الشكر ما له عداد، راعي الفزعات نسل الطيبين. ألف مبروك النقل وقت السعد، جازان تفوح ورد وياسمين، الحفر الباطن الشكر ما له عداد. هل تبحثين عن التميز في ليلة عمرك؟ هل تسعين للحصول على أصوات ألمع نجوم الفن في الخليج؟ الآن فقط في استديوهات فن العروسي. جازان تفوح ورد وياسمين، الحفر الباطن الشكر ما له عداد، كنت في حفر الباطن ذخر وسند، الجمايل تنذكر بالعالمين، لك احضر كأنك أصوات الرعد، لك عهود المجد من قدم السنين. مبروك النقل وانت السعد، جازان تفوح ورد وياسمين، من حفر الباطن الشكر ما له عداد، افرحوا الليلة وبلا كل ما تحلمون به تجديه. استديوهات لتنفيذ أرقى الزفات والشيلات، تأليف كلمات خاصة حسب الطلب، متميزون في سحب الموسيقى، أفكار حديثة وجديدة. استديوهات للتميز عنواننا. للحجز والاستفسار من داخل المملكة. 44 9 6 1 1. للتميز عنوان.